بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ربنا